هيت les pâtes، قلت ندير فيها tagliatelles au poulet champignons à la crème، يجي بزاف بنين ويقطر بالبنه كيما راكم تشوفوا، بطريقة سهلة وسريعة وانتم فريتوها. الكمية تاعنا تاع blanc poulet نقطعوا زوج شرائح، واللي يقعدنا نقطعوهم des émincés de poulet وفوقيا كيما راكم تشوفوا، ولا قاعدين نقطعوهم en dés. نكملوا كامل الكمية ونجيبوا نص حبه تاع البصل، نقطعوا les juliennes de l'oignon. ومن جهة واحدة اخرى كنت درت قدره تاع الماء تغلي، زدت عليها مغرفه كبيرة تاع الزيت، مغرفه كبيرة تاع الملح، ودرت les pâtes تاعنا يغليو. مقلا نديرو شوية تاع زيت ولا شوية تاع الزبدة ونروحو نقلو هذوك الشرائح تاعنا تاع ال poulet ونزيدو عليهم شوية تاع les épices، انا نخليهم اسفل الفيديو. كي يدو التحميره ويطيبوا معكم تنحيهم. في نفس المقله نرمو هذوك les émincés تاعنا تاع ال poulet، نخلوهم يتقلاو، ونزيدو الكمية تاعنا تاع البصل، الكمية تاعنا تاع les champignons، الكمية تاعكم تاع les épices نخليكم اسفل الفيديو، وتنحوا ال tagliatelles تاعكم direct ديروه في الماء بارد باش ما يكملش la cuisson. نزيدو الكمية تاعكم تاع ال fromage blanc ونزيدو عليها الكمية تاعكم تاع la crème fraîche حوالي 400 ملل، ترجعوهم فوق ال tagliatelles بعد ما صفيتوه، والكميه تاعكم تاع ال fromage cheddar ديروهم فوق النار باش la sauce تاعنا هذيك تثقل. والوصفه تاع اليوم راهي واجدة، نتلاقاو في وصفه جديده، سلام.